عندنا ال programme تاع gros 60 طن، 60 طن nouveau الاخيرة كيما نقولوا. بسم الله، ديروا ال contact. بسم الله. Bon عندنا الطابلو هذا، الطابلو هذا واش عندنا فيه؟ عندنا ندخلوا بالقفله هذه تاع الميني تاعو، نديروا عليها OK. عندنا هنا stabilisation، وهنا امور اللي خاصة بال braquage وال six-six وال quatre-quatre، امور السواقة السياقه. ندخلوا suspension، عندنا suspension كيما هكا ال programme تاع ال suspension. عندنا ال volant هنا يعني l'avant، ومنا l'arrière. عندنا ال orange اي هنا ف l'avant، مثال ندير عليها l'OK، سيليكسيونات لينا القدام، suspension درك تطلع على القدام. حاب نطلع كلش في ربعة، ندير عليها l'OK، نروح الوسطانية ندير عليها l'OK، درك تسيليكسيونو في ربعة. حاب نح ندير l'OK تنحى. عندنا هنا الميزان، طلعها ميزان ونقعد حاكم l'OK، عفوا نفتحوا ال suspension راها مسكره، نفتحوها تولي هنا خضراء كيما هكا، راه مفتوحة suspension. نروح نطلع بالميزان، نقعد شاد ال OK. كيما هكا الماشينه راح تطلع ميزان. درك عندنا الخط هذا متقطع، كي تسقم الخط هذا نعرفوا الماشينه باللي راها توزنت. حرك ال volant شوية جلال، braquer ال volant، braquer مليح مليح. ايوا خلاص خلاص. راقبوا في الخط هذا. كيما هكا عندي الماشينه توزنت، راها ميزان درك نقدر نمشي بها. حاب نهبط الماشينه، نروحو رانا في الميزان درك، ال orange تاعنا راها في الميزان. نروحو نطلعو العلامة هذه الوسط، نديرو عليها OK، سيليكسيونو في ربعه. وكي نهبط ما نهبطش بال OK، نهبط بالسهم هذا اللي راه حاطط لتحت، وكي نطلع بالسهم اللي لفوق. حاب نهبط انا كي تهبط الماشينه، حاب نسكر نبلوكي ال suspension تاعي، نروحو لهنا هذه تبلوكينا ال suspension، نروحو عليها نديرو عليها OK، ولات حمراء هذه. شوف كي كانت مفتوحة كانت خضراء، كي نكليكي تعود حمراء. Bon نخرجو من البرنامج هذا، نخرجو من القفله هذه اللي دخلنا فيها، نروحو لل volant هذا، نروحو لها. عندنا هنا اليد هذه، اليد هذه تفتح لنا كي ندير عليها ال OK. درك راه السيو الاخر راه مسكر، كي نعود نمشي راه مسكر، وكي نعود مثال sur chantier وحوس نفتح السيو الاخر، ندير على اليد هذه OK، يتفتح لي، يعودوا كل braqué كامل. واش مبراكي كي ندير في اليد؟ مبراكي منا عندي في الباب، براكي منا عندي في الباب، براكي يمين يسار، هذه كي ندير على اليد. وكي نروح نحوس انا نبراكيها اوتوماتيك، يعود يبراكي لي اوتوماتيك مع السيوات اللي قدام، نهبط هذه اللي تحتانيه وندير عليها ال OK، تفتح لي درك اوتوماتيك، تبراكي لي اوتوماتيك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.